السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير. المهم البنات، هذا الفيديو صراحه كنت مصوره قديم مع الشباكيه اللي حطيت لكم من قبل. وكنت باغا نحطه هو ساعه ما كتبش لان توفات ليا جداتي. وبغيت نطلبكم هاد الطليبه، يعني اللي تفرج في هذا الفيديو او اللي تفرجت في هذا الفيديو، دعواتكم ليها بالرحمه والمغفره. وهذه ضريبه الغربه، يعني ما كان نكونوا مع اللي فرحان، ما كان نكونوا معهم اللي مات، ما كان نكونوش معهم. لا اله الا الله، الحمد لله الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد. وهذا الاحساس ما يحس به اكيد غير الناس اللي هما في الغربه، هما اللي غيقدروا يحسوا بهذا الاحساس. المهم البنات، هذه غير مقدمه، كانت مقدمه. نخليكم الفيديو كيف قلت لكم، يعني اصلا راه مصور، هذه غير مقدمه باش نشرح لكم علاش تعطلت في هذا الفيديو هذا، باش ما حطيتوش لكم بكري. انا عندي كاوكاو من بعد ما حمرته، انا حمرته غير في الفران. المهم انا كنفضل نحمره في الفران على انني نقليه، وممكن انكم تقليوه الا بغيتو. المهم انا كيف قلت لكم درته في الفران حتى حمرته. عندي هنايا كيلو ديال الكاوكاو. انا عندي يعني غنخدم، عندي بريوات كتار، هذاك الشيء علاش عندي كيلو ديال الكاوكاو. وعندي السكر سنيده هنا انا راني عابراها، عندي 400 غرام. كل كيلو كنديروا معاها 400 غرام ديال السكر سنيده. الا كنتو غديروا كميه قليله راه غديروا نص كيلو مع 200 غرام ديال السكر سنيده. المهم انا بالنسبه لي الحلاوه 400 غرام راها مزيانه، لانهم باقيين غيداروا في العسل. بغيتو كتر راه كديروا نصف الكميه. الا كانت كيلو ديال الكاوكاو كديروا 500 غرام ديال السكر سنيده. بالنسبه لي كندير 400 غرام ديال السكر سنيده. هنا غنبدا نطحن في كاوكاو. كندير واحد الكميه وكندير معاه شويه ديال السكر سنيده. انا عندي هذه الماكينه هذه صغيره، هذاك الشيء علاش غنبقى ندير غير شويه بشويه حتى نكمل الكميه اللي عندي. شوفوا البنات، هنا من بعد ما طحنت شوفوا كيفاش كيولي، يعني كنخليه حتى كيبدا يطلق هذاك الزيت ديالو. شفتوا بهذا الشكل هذا؟ كنظن راه واضح. بهذه الطريقه هذه راه ما درت ليه حتى شي حاجه كيف شفتوا، يعني درت غير كاوكاو وهذاك السكر سنيده، وكنبقى نطحن فيه حتى كيبدا يطلق هذيك الزويته ديالو بهذا الشكل هذا. انا من بعد ما كملت هذاك الكاوكاو كيف كتشوفوا طحنته مع هذاك السكر. هو تقريبا واحد ربع منه، خديت منه واحد الكميه قليله فحال هرمشتها شويه، كيجي على هذا الشكل هذا. ودرت معاه واحد شويه ديال المسكه الحره، حتى هي طحنتها معاه. ودابا غنزيد تقريبا واحد معلقه كبيره ديال القرفه، بما ان يعني الكاوكاو طحنته حتى طلق هذيك الزيت ديالو، ما غندير لا زبده لا حتى شي حاجه. غنزيد غير واحد شويه ديال الماء ديال الزهر وغندلكو. غنزيد شويه ديال الماء زهر، تقريبا واحد ربع كاس حتى لنص كاس على حساب، لان ما يخصناش بزاف حيت راه طحنا هذاك الكاوكاو حتى طلق لينا هذاك الزيت ديالو. دابا غنبدا نمعس فيه مزيان، ندخل هذيك القرفه وهذاك الماء الزهر، ونزيد يعني ندلكو مزيان.
صافي هنا البنات من بعد ما ساليت خاصها تكون كتجمع يعني بهذا الشكل هذا، ما تكونش كتفرتت. صافي كنبدا نعبر فيهم. انا كندير فيهم القياس ديال 10. كندير فيهم القياس ديال 10، المهم ما بين 10 11. صافي وكنبدا نحطهم هنايا باش كيسهل عليا، لاني كنخدم بالورقه ديال الفيلو حتى كنسالي العقده. عاده كنبدا ونغطيهم، ضروري نغطيها بالسلوفان، ونبدا نخدم داك الساعه بالورقه. بالنسبه للورقه كنخدم بهذه العام اللي فات كنت خدمت معكم بالورقه ديال ميركادونا. هذا العام غنخدم بهذه، راني حيدتها من الفريغو في الصباح هكا باش ترخف ليا. صافي كنكمل بهذه الطريقه هذه كيف قلت لكم، لان هذه الورقه هذه يعني حساسه، خاصها باش ما يضربهاش البرد، خصوصا دابا يعني راه باقي بارد الحال. حتى كنكمل العبار ديال العقده، عاد كنبدا ندوز نعمر نيشان في الورقه. عندي هنا البنات، عندي الورقه يعني من بعد ما قطعتها هكا بهذا الشكل هذا، راه دايرها هنايا باش ما تكربش ليا. كنقطعها هكا تقريبا الورقه كنقطع على 4، كيجيو بريوات صغيورين. الا بغيتو يعني شويه كبار راه كديروهم شويه كبار. المهم ضروري بالنسبه لهاد الورقه هذه تلوها هكايا في الزيف باش ما تكرمش. انا راني بديت فيهم، هذا هو يعني القياس ديال هذا القياس. انا اللي درت تقريبا كندير هكا، يعني كنعبر بسبعاني، كندير 3 ديال السبعان وكنقطع كتجيني 4. المهم كنستفهم هذا الشكل هذا. كندير هنايا الكاوكاو ولا داك العقده هذا الشكل هذا. صافي وكنبدا ندير في البريوات ديالي نورمال عادي زعما بهذا الشكل هذا. هنايا انا كنلصق بصفر ديال البيض، لان هاد الورقه هذه كتكون شويه حساسه، يعني اما من الاحسن زعما ما نديروش ليها الماء والطحين. صافي وهكا كتجي. والطريقه ديال البريوات راني فايت شاركتها معكم العام اللي فات في بريوات ديال اللوز. نخلي لكم ان شاء الله الرابط في صندوق الوصف. هنا عندي البنات من بعد الزيت، من بعد ما سخنت ليا، انا عندي بريوات هما راهم نشفوا، راهم ناشفين، ولكن العقده كتبقى رطبه من الداخل يعني ما كتقصاحش. بسم الله العافيه. من الزيت ملي تسخن نقصوا عليها باش هكا يطيبوا لنا على خاطرهم ويجيو لنا مقرملين، ماشي غير تحمر الورقه من على برا ومن بعد يعني تحرق من برا وهي ما مقرملاش. بغينا حنايا طيب على خاطرها، حنا ضربنا تماره، ضربنا على بريوات يعني نخليوها
نخليوها طيب على خاطرها، تحمر على خاطرها. صافي نديرهم هكايا ونخليهم يبداو يطيبوا. ملي غنبداو نحطوهم راه غيبداو يتجمعوا، يعني راه ما يبقاوش هكايا كبار. والقياس عاوتاني راه كيبقى على حساب كل واحد يعني والذوق ديالو، لكن راهم كيتجمعوا. الكميه البنات اللي شاركت معكم راه كتخرج 2 كيلو. راه عندي هذا اللي هنايا فهاد الطبسيل هذا، وعندي وحدين اخرين هنايا. هادو درتهم شويه كبار لان مولاتهم بغاتهم هكا، وهادو درتهم شويه صغار. كيبانش لكم؟ هادو درتهم شويه صغار، يعني على حسب الطلب ديال كل وحده. هنا راه بداو يعني بداو كيتحمروا من تحت شويه. كنبدا نقلب فيهم هكا كيف كتلاحظوا، راه ما كيتحلوا ما حتى شي حاجه، ها هما كيبقاو على الشكل ديالهم، ما كيتحلوش. نعطيهم غير الخاطر، يعني كيف قلت لكم الزيت تكون ناقصه، يطيبوا على خاطرهم. وصافي اكيد غنشحو معكم ان شاء الله. كنقلبهم هكا، ملي كيطيبوا ليا من 2 جهات عاد كنحيدهم، كنستقطرهم من الزيت ونرميهم في العسل. وبالنسبه للتحميره البنات راه ما خاصهمش يتحمروا بزاف. المهم دابا راهم باقي ما محمرينش، ولكن راه ما خاصهمش يتحمروا بزاف لان التحميره ديالهم راه كيكملوها في العسل. هنا راه بداو كيتحمروا. هذا هو اللوين اللي خاصو يكون، يعني ما يكونش محمر بزاف وما يكونش عاوتاني ما طايبش. صافي هذا يعني غير تقدر تكمل العسل ديالها، التحمار ديالها في العسل. صافي وكنبقى بهذه الطريقه هذه حتى كنكملهم. كانوا هادو بريوات ديال كاوكاو شاركتهم معكم معسلين. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تنسونيش من البارطاج ومن الدعم ديالكم. بالنسبه لثمن البيع البنات، هادو ديال كاوكاو هاد العام هذا بعتهم ب14 اورو في المنطقه اللي انا ساكنه فيها. بطبيعه الحال الثمن كيختلف على حسب المدينه وعلى حسب المنطقه اللي نتوما ساكنين فيها. نتمنى لكم رمضان مبارك سعيد، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.